في هذه اللحظة يسرنا ويسعدنا أن نستمتع مع الشعر والأبداع الجميل مع صاحب المعاني الجزلة والقصيدة المختصرة والمعبرة، هو الشاعر مصلح عوض الرشيدي. مساك الله بالخير يا أبو فيصل. مساء النور، يا هلا ومرحبا. قل للضعيف اللي يتكبر على الناس، هذه قصيدة مطلوبة، ممكن تسمعناها يا أبو فيصل؟ قل للضعيف اللي يتكبر على الناس، بيتك متر والحاف رجليك خامة، باكر يجيك الموت قباض الأنفاس، لو ان راسك طول راس النعامة، والمشيخة والفلسفة والتغط راس، بدالها قبر وحيش ظلامة، وبيت بني لك لا مجالس ولا ساس، الا على حدوده تحط العلامة. سلامتك. وانت سالم وصح لسانك وبيض الله وجهك يا أبو فيصل. صح بدنك. أنا أخاف قيم مثل أشكر الريش بالمسباق، هذه قصيدة مطلوبة يا أبو فيصل، ممكن تسمعناها؟ طيب، يقول طال عمرك: أنا خافقي مثل أشقر الريش بالمسباق، يتل السبوق وماسكاته مقاضيبه، وأنا البارحة خايلت لي بسمة براق، تقدابها اللي بظلم الليل يسريبه، يشد انتباهي ضوح برق الحيا ونساق، وتمنيت لو كنت أمشي اليوم ومسيبه، بعيدا عن الأزعاج والضيق والأرهاق، ولو كنت في جو خلا عاوي نذيبه، وريح الفكر عن ضجة المدن والأسواق، وعن الحكي واللي ينقل الحكي ويجيبه تحت قمر 15 ومسامر العشاق، بذاك المكان اللي عشقناه من طيبه، لو أن الليالي تخلف الظن والميثاق، والإنسان فيها ما يحقق مطاليبه، ولا فيه جمع إلا بعدها شقة وأفراق، الأيام تضحك بالبنادم وتقفيبه، وبشيد بالوافي وأنا لرفقته مشتاق، على الطيب اللي قمت هوجس وغنيبه، رفيق عطاه الله قدر وحيا وأخلاق، زبون المراجل بالوفا سابق طيبه، وبعض أصدقه الوقت حبر على الأوراق، كبار العلوم اللي معاشرهم مصيبة، وبوقت الرخا حطوا له فعل ما ينطاق، ولكن بوقت الجد والله والخيبة ما خبر الردي قالوا على الطيبة سباق، قال لك كل فعل ما به الخير يحريبه، وفضل الحالي والتكالي على الخلاق، هو الصاحب اللي ما يتخلى عن صحيبه، ينعم الصحيب مدبر الكون والارزاق، خلق كل شيء وكل مجهول يدريبه، عبد عطى وجه الرب السماء ما ضاق، لو الناس يما تجلب الضر ما يصيبه. سلامتك. وانت سالم وصح لسانك وبيض الله وجهك، وشكرا لك يا أبو فيصل. صح بدن.